आज़ान मगरिब हरम में सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का सुनने का शर्फ हासिल मिला है। इंशाअल्लाह गौर से सुनिएगा। أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن مولانا أمير المؤمنين عليا ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين عليا وأبناءه المعصومين حجج الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على حي على خير الأعمال حي على الفلاح حي على خير الأمم قد قامت الصلاة قد قامت حي